هل من هنا وكر فرد ابن شبيب عوالي هانم؟ ايوه، شايف الطالعه اللي هناك دي؟ اهو يمكن هناك وكر ابن واطفه. فاكر واطفه يا اخوي؟ كلام كتير ممنوع عوالي هانم، عساكر تطلع هناك الجبل. اني لازم اطلع معاكم. يوكا عوالي هانم، ممنوع طلوع حضراتكم، حضراتكم يبقى هنا معي. عالي هاني، لا اركب جوالك. عالي هاني اركب جوالك. اطلع عزيزه يا ام الدواهي، والف مرحبا يا مراد اغا. اعمل ايه يا عم بهجوري؟ اعمل ايه؟ عملك عمالك يا حنفي. ايه دنيا، اولها صراخ واخرها صراخ، وبين الصراخ والصراخ الخلق سعرانه، ولا ايه يا حنفي؟ الود ودي اهج يا عم بهجوري. خلاص ما عدليش مطرح، كنا مروح مطرح الناس بتاكل وشي، ومرتي هي سبب النصيبة. انا كان مالي وما الأذية الخل. قل لي يا عم بهجوري اعمل ايه؟ الدنيا بتجري ورا الخل، ولا الخلق اللي بتجري ورا الدنيا؟ البعد عن الخلق غنيمة، الخلق بتجر بعضيها للطريق المعوج، والوحش بياخد الطيب في رجليه ويعدي، والكلام ما عادش يودي ولا يجيب. المهم رضاك، رضاك يا أرحم الراحمين، رضاك. نغسل ذنوبنا ونطهر قلوبنا. خدني في خلوتك يا عم بهجوري، قربني لقلبك، فتح لي عيني، نور لي قلبي. واسع كريم، إذا لي يا عم بهجوري، إذا إلي ربنا يتوب عليا وياخد بيدي ويشيل الغشاوة من على عيني ويهديك يا عوالي يا مرتي، يهديك يا عوالي يا مرتي. صح يا عم بهجوري، بني آدم لسان، البني آدم لسان. يعني انت يا ابن وطفة، انا اتعلق من عرقوبي،
هاني سيبنا تمرجح فوق الشجرة وفوق تحتي. طيب إن ما كنت أتغدى بيه قبل ما يتعشى بيا ما بقاش هاني عوالي. كليتش الحداية حطت عليكي وخلصتني مني؟ ما فيكيش غير لسان وبس. هاكلة ومرعى وقلة صنعة. يا راجل اتحرك اعمل حاجة بدل قعدتك اللي تقصر العمر دي. ماني لو كنت مسنودة على راجل ما كانش ده بقى حالي ولا كان جرى اللي جرالي. اللي ما يستحي يفعل ما يشتهي. انت لسه شفت حاجة؟ اي مرة تخيب ومرة تصيب، وساعتها مش هتلاقي اللي ينزل عليك دمعة ولا اللي يقول في حقك كلمة مليحة. نوح يا ولية نوحي، البني آدم لسانه بس. هو فاكرني حسكت ولا يهدلي بال؟ يا صايع يا ضايع يا اللي زي قلتك، فاكر ان احمد ابن واطفة حيشوف يوم مليح بعد كده؟ لا، ان ما كنت اتغدى بيه قبل ما يتعشى بيا ما بقاش اني عوال وحتشوف يا حنفي. اخرة الزمر الطيط. يا ولي ارجعي اتعظي، اخرة الحياة موت قبر يلمك. بقاني اللي لحم كتافك من خيري، هاني اللي بخطف من هنه ومن هنه وانت نايم زي الجاموسة العجر، لا منك ولا كفاية شرك، وما فيش على لسانك غير الكلام المايل وابو زيد وحاس يا محتاس. خلاص الكلام ده لا عادي يؤدي ولا يجيب. انا عايز افر بجلدي، عايز افر من العار اللي انت جبتهولي، عايز انظر الطريق زي عم بهجوري. اتلم المدعوس على خيب الراجة. انت ناقص تصاصان في مخك زيادة عن كده. انا ههملك ومش هتلاقي غير قلبك الاسود ولسانك اللي متبر منك ده. البرميل الفارغ يرن رن يا حنفي، وموت بحسرتك انت وكل اللي بيكرهون. طيب يا احمد يا ابن وطفة، لابد من يوم معلوم تترد فيه المظالم، ابيض على كل مظلوم واسود على كل ظالم. ما يكفنيش في كمية يماي يا أعز الغوالي، الندل ملوش دية ودمه علي حلالي. باي، نزلنا عليهم زي القضى المستعجل. وفروا زي الفراريج. ولا أم الدواهي، قلت لك سيبنا خلص عليها. موتها زي قلته دي، لازم تموت بالحياة في كل ساعة في كل لحظة. لزي القطط بسبع ارواح، وديل الكلب عمره ما ينقام. همل الموضوع ده وقول لي صبحة عملته اياك ايه؟ صبحة بتتجسس علينا، عايزة تعرف بنعمل ايه وبنسوي ايه. وزينة قلقانة عليك يا احمد. انا عارف ان زينة عايزاني جارها، لكن الحلم اللي كنا عايشينه اتبدل. ما حدش يقول النسيب ترمي واعمل زفة وفرح وانا لسه حاسس باليتم والمهانة. واخر المتم تصدق الغنيوة اللي اتقالت على لساني ظلم وافترة. عندك حق، لكن الحقيقة انا حسيت من كلام صبحة ان زينة رجع لها عقلها، وما مصدقاش دلوقتي انك تقول الكلام ده عليها. البركة في عم درويش، لكن بعد ايه يا صاحبي؟ ما تقولش كده يا احمد، احنا ورانا حاجات مهمة قوي، اهم كتير من الحب والهوى. انا هروح له بنفسي يا صبح. هتروحي فين؟ هو حتى عارف طريقه؟ هقلب عليه البلد مطرح مطرح. ده انا رجلي حفيت لحد ما لقيت اللي امتص في دمه التقيل مهران، ورجعت وقفايا قمر عايش، لا عرفت منه قاعدين فين ولا عايشين كيف. لازم اقابله باي طريقه. الساعة
السكة اللي ماشي فيها وعرة ونهايتها معروفة، ويمكن لما يشوفني قلبه يهدى ويهتدي ويرجع لكلامه الزين ويبص لي بعينيه اللي بتطرح انا قيد الضي. يلا بينا يا صفحة. اوعى تقولي لي روح معاه. انا بعد ما قابلت مكسوف الرقبة ولو ابوزه علي مش عايزة اشوفه تاني. اسوي لكم فطرتين يمكن زينة تاكلي معاكي. دي يا نور عيني عفة الزاد وكل شيء. هديها يا صابحة يمكن تسمع كلامك يا بنتي. تفتكري حست بشيء ولا سمعت حاجة؟ هتحس بإيه عاد؟ مش كفاية محيراها معاكي؟ نرجع مرجعنا. لو طلبت عينة اديهالك، لكن اروح وراكي لا. وهون عليك يا صبحة. كفاية اللي جرالي من الجلاطة اللي حطت على مهران، وقال شيء اللي مجروط على كتفه، ولا الزلاتي خليفة في زمانه. أحمد مش إبرة هتبلعها الأرض. أنا عارفة حلاقيه فين. فلط حماضي اقتل عساكر، انشر الرعب في قلوب مماليك. عساكر ورق، مشعلية بزراميط، لعنات مراد أغا. تمام يا فندم، تمام تمام يا فندم. أوامر في الهوا، إصابات كتير، نهب كتير، مصيبات. تمام يا فندم، تمام. سوس، انت ذهبت عشان ايه مراد أغا؟ عشان ايه؟ عشان اقبض على حمادي قاطع طريق. نكبات نكبات، ملعون فلد حمادي. تأسفت حضراتكم عضلات هانم، فلد حمادي المرة القادمة يقع بين ايدينا. مراد اغا اضحك على عقولنا.
ملعون عاصي فرد حمادي معاه حراميات كتير. صص تمام يا فندم شرباجي حسن جاويش. صص ماذا حدث يا فندم؟ نكبات؟ تمام يا فندم شرباجي حسن جاويش. صص رسول خاص من حضرة علي بيك الكبير. ها؟ ولا كامل لأمر مولانا علي بيك كبير. أوامر علي بيك تجهيزات مشعلية جواقلية عساكر لاستقبال مولانا علي بيك الكبير. مولانا يحضر بشخصه؟ رسول خاص يقول نعم اليوم. يريد بحث الأمر على الطبيعة؟ لابد من تنفيذ أوامر مولانا علي بيك كبير. تجهيزات اجهز، مشعلية اجهز، تشريفات اجهز، مراد أغا؟ تمام يا فندم. سس البلد مقلوبة والحكاوة باين عليها كبرت قوي. خبر ايه يا وهيبة؟ علي بيك الكبير جاي بنفسه يشوف ايه الحكاية. جاي على هنا؟ يا ألف مرحب يا ألف مرحب. ده اليوم اللي مستنظرينه. ده جاي عشان صاحبنا اللي طايح في الخلق يمين وشمال. اهدي أحمد ابن شبيب برضو؟ قاطع الطريق اللي بقى سادد علينا الطريق. ما بقاش إلا قاطع طريق عيل ينقص علينا حياتنا. لازم نقطع دابره. صبركم شوية يا رجال، اللي نخاف منه ما فيش أحسن منه. اهدي قصدك ايه يا وهيب؟ أحمد ابن شبيب مش قطع طريق من اللي بالكم فيه. كيف الكلام؟ اوعي وليه يكون بالك انضار؟ ولا قصدك انه ملعوب جديد علينا؟ اه ومنين يكون الملعوب؟ قصدك ان الولد ايه تعمليني يا رجال؟ انتوا رحتم بعيد قوي. رجعينا من مطرح ما رحنا. الحكاوي ما فيهاش لا طعم ولا حاجه. امال فيها ايه؟ ما تقولي. احمد ابن شبيب من توبنا مننا وعلينا. ايه لا احنا هنضيع الوقت في الكلام على احمد ابن شبيب ولا ايه؟ لازم تعرفوا حكايته. ما احنا ضروري هنعرف، بس المهم دلوقتي هنعمل ايه في علي بيه الكبير دي؟ لازم نرحب بيه ونعمل له حفله كبيره. الحكاوه هتروق وتحلى. لازم تصفوا اللي بيناتكم وبين احمد ابن شبيب الاول. وبعدين بقى طب يا ستي قولي لنا حكايته من اوله لاخر. تشرفات حضرات، إنها لسعادة حقنا فانزم وجودكم بيننا وحضوركم طرفنا. تشريفكم نشان على صدرنا وإعلاء لشأننا. فأنتم ولينا وصاحب نعمتنا. وكيف ابنتكم المبجلة رانيا هانيم؟ ستلحق بنا وهي في طريقها إلى هنا. نحن بالغ السرور بقدومكم وقدوم ابنتكم العزيزة رانيا هانم. ما هذه الأخبار السيئة عن العاصين والمتمردين وقطاع الطريق؟ وأوامر حضراتكم؟ الأمن مستطب بوجودكم معنا وسوف ترى بعيونكم. لن يفلت منا عاصي المرة القادمة. عظمة السلطان غير مطمئن لما يحدث هنا من سرقات ونهب وقتل. وأسأل نفسي ماذا تفعل هنا حسن جافيش؟ وماذا يفعل المماليك والعساكر؟ إنها حقا بزرة ميطات. صانع مراد أغا
سامع؟ تمام يا فندم تمام. مولاي ما حبش اشوفه زعلان، وجوده في المكان امان واطمئنان. لازم قلق للعصيفة الجبن، كل حاجة لها حل وكل وقت وله أدان. دائما بشوشة متفائلة ومنيا غانم. بشوشة بضحكتك متفائلة ببسمتك. ومنيا غانم شبيك لبيك تحت أمرك وأمينة سرك وبين إيديك. إنها حقا أمنية أتفائل بها كثيرا، ولا بد أن أبدأ يومي بها وأرى وجهها ليمر اليوم على خير. هذا عطف كبير من مولانا علي بك الكبير، ومهمتنا سوف ترى النجاح بوجهكم المشرق. تمام يا فندم تمام. صص. نحن رهن إشارتكم مولانا معظم. كلام كثير أفعال بزرميت. أوامر حضراتكم. سوس خرسيس، أريد فعل، أريد أقبض على حراميات عصا فورا. نخلة هموم بتطرح والتمر له طعم مر، لما يتويني مطرح وحل شال السر. يا طيرة له طايرة بدري لسه خفيف الريش، فتيني له يما بدري وحيد ومش قادر اعيش. فيها بحسب حرمه بتستجير بيك وعايزه تقابلك. ايه اللي عرفها مطرحنا؟ بتقول انها واقعه في نصيبه وعندها خبر مهم عايزه تقوله لك. تكون صفحه خليها تخش يا محسب، وراقب الطريق مليح احسن يكون ملعوب. تعال يا ست. العواف عليكم. اهلا. خير؟ المطرح امان طول ما احنا فيه. اخوي مهران وشقيق روحي. اتكلمي ما تخافيش. انا جايه من طرف حمام. همام الفرشوطي وسويلم. سويلم ابن حبيب. استنى يا مهران. أنا جاية مرسال خير. هو في خير يجي من يمة قطاع الطرق واللصوص؟ حصليها يا مهران. الضيف له حق. اتفضلي. قولي. عاوزة إيه؟ الدنيا بتولف الخلقة على بعض زي ما هي عايزة، بتجيب الجبل بحري والبحر جبلي. ده قدر ومكتوب لنا يا همام، وما محبة إلا بعد عداوة. كل شيء اسمه ونصيب، ومقسوم لنا نحط إيدنا في إيد بعض برضه. اليد لوحدها ما تسقفش. قول لي إيه يا مهران؟ الحمد لله، بدل ما كنا شبطنا مع بعضينا في حكاوة فارغة، جت العواقب سليمة وظهر وبان إن هدفنا واحد، ودلوقتي بقى عايزين نبتدي بحفلة كبيرة قوي نحيي بها علي به الكبير. أنا كنت عملت له حفلة صغيرة كده، قدمت له فيها أربعة من عساكره على طبق واحد. ولسه هو شاف حاجة. أنا جاتني فكرة مليحة قوي. أنا موافق على أي فكرة تحقق الهدف، بس لي شرط واحد. قول يا أحمد. أهلا بأغلى الغوالي ست الصبايا زينة النجع كله. بتدوري على حاجة؟ تريدي شيء؟ أنا بدور على عم درويش، قلت يمكن ألاقيه هنا في الزاوية. أنا سد مطرح يا زينة، عايزان أنزل البحر، أنزله، أطلع الجبل، أطلع، أجيب قرار البير،
أجيب؟ أنا عايزة عمي درويش. يا زينة بص مليح للناس اللي حواليك وما تكفليش قلبك على شيء مش بيدك. مالكش صالح. أنا شريك يا زينة وشاري جمالك وطيبتك، والحاجة المليحة خسارة تضيع. بنات الناس يضيعوا كيف يا رواس؟ وكيف يتقلهم الكلام ده؟ قلب اللي بيتكلم يا زينة القلب. انت تنشالي في العين وانا صعبان علي كل اللي حصل معاكي. ما يصعبش عليك غالي يا اخوي، ما جراليش حاجة عشان تتصعب علي. سلامتك. الغالي بيريد الغالي، وانا حستناك يا غالي على اقل من مهلك، حستناك ان شاء الله لاخر العمر. كل شيء قسمه ونصيب، وانا مش من نصيبك. الدنيا كده حظوظ، قلوب تشتري البايع وقلوب تبيع الشاري. اللي له نصيب في حاجة هياخدها. واني نصيبي معاك يا زين، ومهرك غالي وحدفعهولك دهب وسهر، وكل اللي تطلبيه حتلاقيه. هملني في حالي يا رواص، خليني ادور على عمي درويش. أسيبك معاه ازاي لوحدك وترجعي من غير ازاي بعد كده؟ الطريق ما يطمنش. عشان الخير اعمل اي حاجه، واديني بعمل اللي علي عشان ما يقولش ما سالتش فيا وسابتني للهم لوحدي. والله يا زينه انت تستاهلي تقلك دهب، بنت اصوله وطيبه. ربنا يطمن قلبك ويهديكم على بعض، ويهدي أحمد على نفسه. أحمد عايز حد يوعيه ويبصره. عملت المستحيل وياه، وأنا كمان مش هسيبه. عين العقل يا بنتي، بس أمك هتنشغل عليك ويمكن تزعل كمان. عمل الخير محدش يزعل منه واصل. طيب انتظرك لما ترجعي، خايف عليك من الطريق. انا بميت راجل، اطمن. ربنا ينولك اللي بقلبك يا بنتي، ومن عارف يمكن مرواحك ليه خير. زينة عوجت بره، مش عوايدها يا صبحة. قلبي واكني عليها. زمانها جايت، ما تخافيش عليها. زينة واعية. هي راحت فين بس يا اخواتي؟ هتروح فين يعني؟ ولا هتروح فين؟ تلاقيها راحتلي من هنا وانا جيت من هنا. ودلوقتي ما تخافيش، هتيجي حالا. هي مش عارفة قلب امها، مش عارفة اني بتشندل لما تعوج، والاكادة اليومين دول عقلها مش فيها. جيب العواجب سليمة يا رب. وعرفتي مطرحي كيف؟ مين اللي دلك عليه؟ وكيف تيجي لوحدك لحد هنا؟ أنا خطرت بروحي عشانك. غلط. استوحشتك. قلت يا بنت ما دام هو ما بيسألش، اسألي عليه أنت. غلط، غلط. يا أحمد أنا عايز أقف جارك وأشيل همومك، بس تنسى اللي فات ونعيش مع بعض.
أنا محتاجاك وأنت محتاجني. أنسى إيه وتفكر إيه؟ أنصم يا زينة؟ أنسى الدياب اللي نحشوها بنيابهم؟ المنتقم ربنا. أنسى إنك صدقت الناس كلها وكذبتيني. اللي يحب معذور يا أحمد، وأنا كنت عارفة إن محدش يعرف يقول الكلام، أي كلام غيرك يا أحمد. حتى كلامي بقى غريب عليكي، ما عدتيش تميزي بين كلامي والكلام المدسوس علي؟ ده انت كنت بتعرفي الكلام من عيني قبل ما يطلع من حلقي. جرالك ايه؟ والخلق كلها جرالها ايه؟ ولا الجبل خلاني غريب، واللي بعيد عن العين بعيد عن القلب؟ عمرك ما كنت بعيد عني يا احمد. قوم معايا نبني دارنا الجديد اللي كنا بنحلم بيه. قوم لاجل اقول للصبايا واهل النجح احمد رجع مخصوص عشان ارجع. كيف يا زينه؟ وازاي؟ انا خلاص ما عاد ليش مطرح. اللي انتهى انتهى، لكن طريقي لازم اكمله لاخره، لاخر نقطه من دمي ودمهم. ربنا عالظالم يا احمد، وكفاياك انتقام. اللي بينتقم بينتقم مره واحده، وانت ناوي تعيش طول عمرك تنتقم؟ انا خايفه عليك. العمر واحد والرب واحد. انا عمري ما عدلوش قيمه خلاص. وزينه يا احمد، زينه اللي مكتوبه لك ومكتوب عليها. انا مكتوب لها هجم الدنيا كلها زي فرخة حمام طفشان من البني. مكتوب لدوس على قلبي واعصره بيدي وارميه. تدوس على قلبك اللي فيه زينة وترميه؟ ترميني أني؟ أنا اللي جيت لك لحدك بروحي وما همنيش مخاطر الطريق وبدور عليك زي المجنونة. تعبتي نفسك على فشوش. طب خليني معاك يا أحمد. تبقي مجنونة صحيح. أمك تقول إيه؟ وكل الناس تقول إيه؟ أحسن ما يقولوا إنك ما عملتش حساب لمجيتي. كان لازم تفكري كويس. أنا باقي عليك يا أحمد، وبكرة صاحب الحق ياخذ نصيبه. أجيلك واخلع من عندك جرى الخيبة قبورة وقدام؟ ترميني من قلبك آخر المرام يا أحمد؟ أنا عندي أشياء أهم من الغرام. وذنبي إيه عاد؟ أنا خلاص قلبي اتحجر، ما عادش بينبض إلا بالانتقام. يا أحمد، يا أحمد ارجع لعقلك وتعال معي. ارجع يا أحمد. بكرة ربنا يرزقك بابن الحلال. البنت ملهاش غير الستر والجواز، وانا ما انفعش حد. احمد، احمد خلاص انتهى، ما عدلوش غير الجبل. يعني رميتني واصل الطريق اللي جيتي فيه تروحي منه. احمد مات، مات انتهى.